غوفونون فوت. واش شفتو لي شومبر اللي كانوا مصاوبين ليكيب السنغال في لوطيل ديال طونجي؟ شكون كيدير ديك الهندقه؟ شكون مولي الافكار؟ شكون نتوما اللي كيطيحوا عليكم الافكار والكاستميزاسيون في لي شومبر وديك الهندقه الخاويه والتفشخير الخاوي؟ علاش ديك البساله؟ علاش؟ صافي راه باينه اون شومبر ديال دي جوار واخا لا كان صافي اون فو سافا 2 سكوند سافا كالميفو. زعما اللي كيصوبوا هاد لي زيكيب شوازيسي دي جون اللي عندهم شويه ديال العقل. ناس جالو سافروا وعرفوا راه كل حاجه عندها حدها. هاد البساله هادي ديال اون في تو بور فو جوست تقولوها فينا زوينه حتى حد ما كيديرها معنا مزيان. اي دايوغ نعاود نقولها، لا يستحيل ديك الطاقه الحقيره ديال بليز عافاكم حبونا عافاكم ياك حنا واش حنا درنا معاكم زوين، عمرها ما كتجيب شي حاجه بوزيتيف. وكتبغي كتقولك لا كوني انت طيبه وماشي مشكل. لا